حصل على الأوسكار بعد رحيله وحقيقة وفاته. صمم المكياج بنفسه. إليك سر تفوق هيث ليدجر في شخصية الجوكر، إن الفنان هيث ليدجر يعد الفنان الوحيد الذي نال جائزة الأوسكار بعد وفاته، وهي الوفاة التي أثارت جدلا كبيرا، حيث أكد كثيرون أن السبب وراء وفاته هو الأداء الجنوني لشخصية الجوكر. كما تردد أنه تقمص الدور لدرجة مخيفة فيما بعد. أولا لنعرف قليلا أصل هيث. مرحبا، شلونكم؟ هلا وسهلا فيكم بقصة اليوم. قصتي لهذا اليوم قصة من أعظم القصص، وأكيد كل شخص إذا ما شاف فيلم أكيد سمع به، بهذا الفنان العظيم الراحل الفنان هيث ليدجر. لنعرف حقيقة وفاته، لنعرف أولا كيف تقمص هذا الدور في فيلم فارس الظلام. ولد هيث في 4 نيسان أبريل عام 1979 في استراليا، وكان والده سائق سيارات سباق محترف. أما والدته فكانت مدرسة لغة فرنسية، وكانت علاقته بشقيقته متميزة، وهي من شجعته خلال مسيرته الفنية. برز لدى هيث شغف بلعب الشطرنج وهو في 10 فقط من عمره، وفي تلك الفترة بدأ يشعر برغبة قوية في صعود على المسرح، وتعلق به. لم يتوقف عند هذا الحد، بل تابع المشاركة في مسرحيات المدرسية، وسافر إلى سيدني مع صديق طفولته ليتعلم التمثيل، وكانت له مشاركات في العديد من المسلسلات التلفزيونية بأدوار صغيرة، وتوالت أعماله وأصبح نجما أعمال أخيرة وجوائزه. كان آخر أدوار وأهمها دور في فيلم فارس الظلام، وكان من أفضل أعماله على الإطلاق، والذي عرض في 18 عام 2008. وأصبح أداؤه أسطوريا في تاريخ الأفلام، وتفوق على أداء بطل الفيلم. وللأسف توفى قبل أن يتم عرض الفيلم، ولم تتح له الفرصة لرؤية النجاح الذي حققه. شخصية الجوكر والعقاقير. كيف أنهت حياته؟ أخبر هيث ليدجر صحيح في عام 2007 أنه كان يتناول علاج وصف له الطبيب كعلاج مؤقت لحالة الأرق التي كان يمر بها. كما تحدث عن الصعوبات التي كان يواجهها خلال تجسيده لشخصية الجوكر، فإن هذه الشخصية مختل عقليا وقاتل وأضاف. كنت أنام بمعدل 2 ساعات فقط كل ليلة، ولم أستطيع التوقف عن التفكير. كان جسدي مرهق وذهني ما زال منشغلا بهذه الشخصية وتجسيدها. وهنا نقول بأن موته نتج عن إفراطه في تناول الأدوية المنومة، إضافة إلى عدة أدوية أخرى وجدت في جسده بعد تشريح الجثة. فيلخص تقرير المحقق الوفيات إلى أن وفاته كانت حادثا بسبب تناول جرعات كثيرة من هذا الدواء. ففي 28 من كانون الثاني عام 2008 ما دخلت إحدى العاملات لتنظف شقته، لقد وجدته فاقد الوعي على سريره. بالبداية اعتقدت أنه نائم، وقامت بترتيب والتنظيف بهدوء، لكن بعدها اكتشفت أنه متوفي. وبعدها أتت السلطات والشرطة وتم تشريح جثته. مرت عدة سنوات على رحيله، وهو واحد من الممثلين الذين سيتذكرهم التاريخ والجمهور من تأديته لدور مؤثر يصنف بأنه من أبرز أشرار السينما العالمية في التاريخ. على الرغم من أن هيث قد عرض عددا من الأدوار، فإن شخصية المهرج الشرير الجوكر ستظل في أذهان المشاهدين. ولماذا الجميع يتحدث فقط على الجوكر في الفيلم وليس غيره؟ في الواقع الجوكر هو بطل الفيلم وليس باتمان. هذه الشخصية التي برع فيها الممثل هيث ليدجر في أدائه وتجسيده في كل التفاصيل، من حيث المشاهد والعديد من ردود الأفعال، ومن ناحية المكياج الذي صممه ونفذه ليدجر بنفسه، مستخدما مكياج المهرج الأبيض ومستحضرات التجميل من صيدلية عادية. كان ليدجر يرى أن الجوكر سيصمم ويضع المكياج بنفسه، لذلك لم يكن من الضروري أن يكون مكياج محترفا. بعد أن دخل بالمكياج على المخرج الفيلم، أعجب المخرج وطلب من طاقم المكياج تبني هذا التصميم وإعادة إنشاء هذا الشكل كل يوم من التصوير. وبفضل هذه الشخصية حصل ليدجر على 32 جائزة مختلفة لأفضل ممثل مساعد، وأصبح ليدجر ثاني ممثل في التاريخ يفوز بجائزة أوسكار في عامين متتاليين. هناك عامل آخر أثر في شخصية الجوكر وربما جعله حاضرا بقوة في ذاكرة المشاهدين، وهو امتلاك هذه الشخصية ذات البعد الإنساني والنفسي الذي سمح له بالاقتراب الفلسفي من مفاهيم الخير والشر. يذكر أن ليدجر توفى قبل 5 أشهر من عرض الفيلم في دور السينما بشكل مفاجئ، أثر إساءة استخدامه لجرعة من المهدئات الطبية في
في 2 يناير كانون الثاني عام 2008. وقد انتشرت الكثير من الشائعات بعد وفاته، وحول أن السبب وراء تعاطي الممثل الاسترالي تلك المهدئات هو الضغط النفسي والعصبي الذي تعرض له بسبب تأثير الشديد بشخصية الجوكر. لكن شقيقته نفت كل تلك الإشاعات وأكدت أن ليدغر كان يستمتع بأداء الدور في الفيلم. شخصية باتمان في الفيلم جسد الممثل البريطاني كريستيان شخصية باتمان، ويمكن الاعتبار أنه كان أفضل من قام بتجسيدها على مر التاريخ. ورغم أن باتمان في هذا الفيلم قد يبدو للكثير شخصية مساعدة وليست أساسية في ظل الطغيان الشديد لشخصية الجوكر على أحداث الفيلم، إلا أن هذا لا ينفي أهمية دور باتمان في أحداث الفيلم. من الحقائق المثيرة عن الفيلم أن مشهد التصفيق الشهير في الفيلم جاء من عند ليدغر بحسب المخرج، وقال ذلك في برنامج تلفزيوني قائلا: في مشهد الاعتقال جوكر وجدنا هيث يقف فجأة وبهدوء ويصفق بطريقة مخيفة. كان هيث ليدغر يكتب مذكراته الخاصة والتي يكون مضمونها كان مكتوب فيها مراحل تحضيره لجوكر. جلست في غرفة أحد فنادق لندن لمدة شهر تقريبا، وشرعت في كتابة مذكرات صغيرة، وقمت باختبار نبرات أصوات للشخصية للاختيار الأفضل منه. من المهم إيجاد صوت مؤثر ومضحك في نفس الوقت. إلى حد ما اتفقت مع نفسي في النهاية على أن سأجسد مريضا نفسيا ويتمتع بأقل درجة من الضمير اتجاه أفعاله، وكذلك يقتل بدم بارد. وبالنهاية على الرغم من حياته القصيرة جدا، إذ توفى في سن 28 فقط، إلى أنه ترك أثر كبيرا في السينما وقدم أدوار مهمة وأبرزها شخصية الجوكر. وقد توفى بعد الانتهاء من تصويره، ونال عنه جائزة أوسكار عن فئة أفضل ممثل. وبس لهنا نوصل لنهاية القصة، وكل شخص وصل إلى هاي الدقيقة يكتب لي بالتعليقات، أكيد هو متابع متميز. ومع السلامة.